بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى من اتبعه بإحسان يوم الدين. اليوم المبارك الجمعة الثالث من شهر نوفمبر للعام 2023، والذي يصادف اليوم 27 للحرب على قطاع غزة في معركة طوفان الأقصى. نتقدم بجزيل الشكر والتقدير والعرفان إلى مؤسسة عاجل ياردم على تقديمهم مشروع إطعام لصالح مراكز اللواء في محافظة خان يونس. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والسلام على نبيه المصطفى. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا. بفضل الله تعالى يتيم لير فاكف تقدم الوجبات الفردية لأهل قطاع غزة. اليوم التاريخ 5 نوفمبر 2023، نسأل الله أن يتقبل منهم. بورك لكم في عطائكم وجعله الله في موازين حسناتكم، والحمد لله رب العالمين. اصبر اصبر اصبر، ارجع عشان لابس الجديد. قول له كنت تعرف تلعب في الجولة. يلا.